السلام عليكم، مرحبا بالاخوان. فيديو جديد. اليوم غنحاولوا نصاوبوا هاد التلفزيون هذا، صندوق ماشي بلازما، ماشي ال سي دي، ماشي ليد، تلفزيون صندوق ار سي. هاد التلفزيون هذا كاين بعض الناس مساكن اللي ما فحالهمش كيكون باقي عندهم، يعني وكاين اللي تيكون عنده بلازما كاع وتيكون عزيز عليه، مثلا مولف الفراجه في تلفزيون بحال هذا وكيحافظ عليه، ولا كيبغي يديرو في شي شومبر اخر، ولا يعني رغم أنه راه بدا تينقرض، ولكن كاين بعض الناس اللي مازالين محافظين عليه. غادي نحلوه ونشوفوا السبب ديال العطل. هذا هو الشكل ديالو من الداخل. قبل ما دير اي خطوه كتشوف بعينيك مزيان يعني يكون شي مشكل، شي حاجه، شي كوندونساتور مفرقعه، شي. هنا الا لاحظتوا مزيان، نحاول نقرب لكم الصوره اكثر باش. ها هي واحد السيراميك، ها هي واحد الكوندونساتور سيراميك مطردقه. نستناو الصوره انها توضح اكثر. مبغاتش، معرفتش علاش السبب. ها هي لاحظتوها هي متفحمه، كوندونساتور سيراميك. ها هي جايه حدا الخيوط ديال الفيرتيكال ديال اللي غادي للديفليكتور. ها هي غادا الخيط اللي غادي فين غادي للديفليكتور. هذا هو اللي كتشوفوا ديال النحاس. احيانا هذيك كتبلوكي التلفزيون، ما كتخليهش يديماري، ولكن حنا غادي نحاولوا قبل ما نديروا اي خطوه، غادي نحيدوها هي الاولى، وغنعبروا لي طونسيون واش دايزين واش مبلوكيين واش. بقاو معنا. كما كتلاحظوا حيدنا ديك السيراميك اللي هي كانت محروقه، انا تفحمات بصفه نهائيه. لاحظوا شنو درت. هاد لي كوندونساتور سيراميك طردقوا هانتوما، لاحظتوهم شفتيهم كيولوا. وكاين بعض الاحيان تيكون السبب ديال هاد الروتور هذا تيكون هاد الديفليكتور هذا ديال النحاس هذا، ملي تيخياب تيولي يدير الروتور حتى هو، تيولي يدير الروتور هنايا، تيرجع الروتور هنايا تيبقى يحرق بياس. باش يمكن لينا نعرفو غادي نعاودو نركبو هادو وحدين اخرين خدامين جداد، نعاودو نركبوهم بلايصهم وغنديروه في الضو نشوفو. ولكن قبل ما نديروه في الضو، اول حاجه غادي نقلبو الفيوز، يعني الفيزيبل الا كان مزيان. ها هو الا كان مزيان غادي نخليوه، غنديروه في الضو مباشره. كان محروق يعني راه باقي كاين مشكل هنا في لاليمونطاسيون، خصنا نفليوها قبل ما نطرقوا لهاد المساله الاخرى. واخا نشوفوا البريمير هو الاول حتى نشوفوا السكوندير، ولكن مادام الفيوز راه باقي مزيان يعني غيكون البريمير غيكون باقي مزيان، ولا عندنا مشكل هنا في السكوندير. يعني حنا غادي نردو هاد البياسات هادو كما كانوا، نردوهم بلايصهم، لان فيهم حتى هما فيهم العبارات قياسات. شتيهم لاحظتي مزيان، حتى هما راه فيهم العبارات، غدير خوتهم هادو الدور ديالهم كيوسعوا التصويره كيجمعوها المهم حنا غادي نحاولوا نركبوهم ونشوفوا النتيجه. من بعد ما ركبنا هاد السيراميك هادي وركبنا هادوك لي كوندونساتور سيراميك الاخرين، قبل ما نديروه في الضو تنحاولوا اننا نديسوديو هاد الرجل ديال الترانزستور ديال تي اش تي، هادي ديال ليكسيتاسيون، هي باش تيكسيتا التلفزيون. تنحاولوا نديسوديوها ولا نقطعوا واحد الكابلاج من هنا باش ما توصلش ليها الكورون، ونعبروا شحال ديال الضو. من المفروض خصها تكون 110، من 110 لتحت 105 109 ماشي مشكل. المهم من 110، ما بين 105 حتى 110 ماشي مشكل، الضو نورمال. المهم حنا غنديرو في الضو، غنديرو لاماس هنا بلاصة لونطين، غنحاولو اننا نعبرو هنا هاد الرجل هادي هي. فوالا الا لاحظتو في لاباراي 103، يعني الضو نورمال ماشي مشكل، مزيان الضو. المهم حنا غنحاولوا اننا نسوديو هاد الرجل هادي مع الترانزستور باش تيكسيتا التلفزيون ويشعل، باش يمكن لينا نشوفوا النتيجه النهائيه، واش باقي كاين شي مشكل اخر واش. بقاو معنا.
حنا من بعد ما سالينا الامور غادي نجربوا حاليا في الضوء نشوفوا النتيجه النهائيه، لان هذوك البياسات تيوسعوا في بعض الاحيان التصويره فوالا الصوره مجموعه مقاده مزيانه، يعني النتيجه مزيانه. اللي مهم كيف ما قلت لكم هو انك ملي كتعبر داك الكوليكتور خص تكون عندك ديك 110، ومن 110 لتحت 105 106، يعني راه كتعرف بان الامور راه ستابل. ورغم ذلك حتى تتشعلو باش تشوف التياشتي ربما تكون فيها مشكل، ربما مبلوكيه لك التلفزيون، ربما يعني كتبع المراحل غير بشويه عليك. انا فايت سبق لي قلت لكم بان القناه درناها للناس المبتدئين، ما كنبغيناش نديروا دي فوات اللي هما يكونوا معقدين والانسان يتفرج ويمل، لان غيلقى داكشي اكثر من التفكير ديالو، اكثر من حنا تنمشيو يعني داكشي يكون بشويه. الانسان يعني مبتدئ عنده رغبه انه يتعلم، يعرف الاساسيات ومن يبدا من يقلب من داكشي. علاش كنحاولوا اننا نصوروا فيديوهات ديال يعني الانسان اللي هو مبتدئ، ماشي ديال الناس اللي هما. وبهذا تنتهي حلقه اليوم، الى اللقاء، فيديو جديد ان شاء الله، مع السلامه.